هذا ولد تعرفيه؟ لا. لا، شلون تاخذون وياه صوره سيلفي وبحسابك؟ وليش، شنو اللي يمنع؟ هو متظاهر وأنا متظاهرة، واثنيننا يجمعنا حب الوطن. الله، شنو هالدافع القوي؟ وين الغلط إذا آخذ صورة ويا واحد ما أعرفه بالتحرير؟ انت قلتيه، واحد ما اعرفه. يلا مسحي هالصوره. أشو ما امسح. رفل، لا تخبليني رفل. انت شنو ضجتي؟ شفتيني واقف ويا زينه؟ كل واحد حر بتصرفاته، احنا أحرار، وأصلا جاي نلتقي بساحة التحرير، يعني ساحة الحرية باتخاذ القرارات. يعني ما راح تمسحين الصوره؟ مو قبل ما تقولها الست زينة تمسح الصورة. يا صوره؟ ايش فيك؟ قاعد احكي يا شيخ. تغشم نفسك؟ يعني ليش تاخذ وياك صورة؟ طلع لك بطاقة موحدة؟ خل احكي يا صميم، العين بالعين والبادي أظلم. رفل، بس واقفه رفل.